السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة يا رب. روتين اليوم متنوع، على بالي بلي راهو رايح يعجبكم بزاف. روتين مرأة جزائرية بين ال marché والقضيان والطياب في الدار والشغل. المهم اليوم اكو رايحين تجوزوا معايا وقت ممتع، شوفوه للاخير وما تنساوش ديروا j'aime وبارطاجيو قناتي مع احبابكم وصحابكم. ويلا نبداو على بركة الله. كما راكم تشوفوا درت لكم جولة في ال marché تاع السوريكال. ال marché تاع السوريكال المتنوع البنات، فيه الخضرة، الفاكهة، فيه الماعن، الحوايج، البلاستيك، فيه كلش. يعني اللي يقصدو تقدري تقضي من تما كل حاجة خاصاتك وتجي جاية للدار. les prix كاين عليهم، فيهم وعليهم كيما نقولوا. اصلا les prix تاع الخضرة هاد الايامات راهم طالعين شوية، surtout الطوماطيش. اما حاجة واحدة اخرى كاين تاني القماش، يبيعوا القماش هايل يا البنات، كاين بزاف large choix تاع القماش و des prix بزاف هايلين. بعد ما درنا الجولة تاعنا الخفوفي في ال marché، قضيت واش سحقيت، دخلت للدار درت له رغوه شوية لهداك الفريجيدار باش ما نديرش فيه الخضرة هكذاك، مولفه ندير له يعني نبشبش له غير هداك ال produit. اليوم قلت له لازم تاع غسله، اليوم ما كاش كامل هضره، اليوم تاع غسله. حكمته درت له رغوه على الخفيف، شللته، رجعت له هذوك les accessoires كامل ادياولو، ورحت باش نتريي الخضرة اللي كنا قضيناها كيف كيف. بعد ما شريت هادوما المنظمات تاع الثلاجة، صدقوني نقصت عليا شغل كبير. مع الاول كنت كل حبه تاع خضرة نمسحها ونغطيها بهذاك papier film، هذاك كنت بزاف يشد لي الوقت. يعني كي نجي يكون عندي خضرة باش نستفها كي شغل عندي projet نشد فيه زوج سوايع ولا، وانتي مسحي هذيك الخضرة وغلفي بالحبه. هي صح كنت نلقى نتيجة لانه الخضرة كانت تشد لي ما تفسدش، بصح كانت تشد لي الوقت بزاف. اما كي شريت هاد les rangements هايلين ما شاء الله، شوفوا ما تفسدش فيهم الخضرة، فقط سيسوهم يعني مع الاستعمال، سيسوهم كي تفتحوهم وتغلقوهم لانه اليدين ديالهم شوية fragile. هذا ما كان يعني العيب الوحيد اللي لقيتو فيهم. مع الاستعمال المستمر نقدر نقول لكم بلي هاد الحاجة برك اللي ما عجبتنيش فيهم برك. نكمل دوكاتيك نستف كامل الخضرة ديالي، كل حاجة نديرها في بلاصتها ونخبيها في الثلاجة هكا تشد لي المدة طويلة. فقط قبل ما تخبوها لازم تمسحوها bien بال papier، يعني ما تغسلوش هذيك الخضرة ديالكم هكدايا باش ما يقيسهاش الماء وما تتعفنش بالخف. اني ستفت لهنا الخضرة اللي ستفتها واللي مازالت لي رجعتهم في الفريجيدار. يعني شوفوا شحال ساهلين للاستعمال. انا كل rangée جاني زوج les packs كبار وواحد صغير، زوج تاع 75 وهذاك الوسطاني تاع 55,000. شوفوا كيفاش يتستف ما شاء الله. ودوكا جيت نبارطاجي معاكم هاد ال mixeur électrique، mixeur رائع يا البنات، la marque بوستون، عنده شهادة ضمان 12 شهر. كي تكسبي هاد ال mixeur راح يلعب لك دور شحال من روبو في روبو واحد. كما راكم تشوفوا فيه زوج طيسان، فيه هاد الرحيوه الصغيرة اللي ترفد 1 لتر، عندها هادوك المواسل داخل 6 doublés، ترحي لكم كلش يا البنات. les épices، surtout les épices هادوك اليابسين كيما القرفه كيما الكركم، ترحيهم facilement. وعنده الطاس هذا الكبير اللي عنده تاني هادوك شفرات ديالو من inox، وعنده ال pignon من تحت حديد، يعني ما يتكسر ما يتصدد. و même temps هاد الطاس incassable. يجو مع هادوك les accessoires اللي يساعدوكم، فيه 3 les boutons، سهل الاستعمال، وفيه 15 vitesses. هذا اذا شفتوا les vidéos ديالو يحطوا فيه قرعه تاع الزجاج لداخل يرحيها. راح ندير لكم فيه المخيطو. عندي لهنا 3 حبات قارص تكون متوسطه الحجم، نقيتها قشرتها وقطعتها، ودرت نص ربطه نعناع غير الورق، يعني ديت غير الورق فقط. درت 5 مغارف تاع السكر، يعني السكر على حسب الذوق ديالكم كيما تحبوا الحلاوة، ودرت معاه. كاس كبير تاع الماء ورحيتهم، يعني même pas رمشة عين ترحالي كيما نقولوا حاجة ما ولات تبان فيه لداخل. كيما نعرفوا المخيطو يجي فيه بزاف القشور، لازم حتى نعاودو نصفيوه. هذا بلا ما تصفيوه يا البنات، يجي jus ديالو ما شاء الله، ما فيه تخش، ما فيه حتى حاجة. كي تشربي ال jus تاع المخيطو تحسيه وكأنك صفيتيه، وهذا كامل في وقت قصير، يعني في رمشة عين يرحي لك الحاجة اللي درتيها. يعني إذا كسبتيه قبل رمضان راح ينقص عليك التعب كبير. لهنا جربت لكم في هذيك الرحيوة صغيرة القرفة البنات، دوك تشوفوا كيفاش يرحيها ما شاء الله. هايديك في وقت قصير وانت رحيتي القرفة وتضمنيها باللي نقية، شريتيها بيدك ورحيتيها بيدك، ما على بالناش كامل les épices اللي رانا نشرو فيهم كيفاش راهم ايجو. شوفوا كيفاش ترحات poudre poudre، يعني même pas هذوك المرسوات اللي خشان ما قعدوش فيها بلا ما نصفيها، عطات لي نتيجة ما شاء الله. ودوكاتيك زدت جربت لكم نوع واحد اخر تاع العصير فيه، درت لكم لهنايا jus في الفاكهة، فيه الفاكهة، وزدت درت معاه ال betterave. كيما نعرفوا ال betterave يابس، وكي ترحيه يخلي هذوك شغل مرسوات كي تبداي تشربي، صدقوني ما صفيتو ما والو، يعني ما شاء الله رحاه هايل. عبالكم بلي ال betterave فيه بزاف فايده، دخلوا هكذايا في les jus لوليداتكم، surtout دوكا رانا في الفصل تاع الشتاء، ال corps تاع وليداتنا يسحق بزاف les vitamines. وهذيك الرحيوه صغيرة قلت نسيي فيها الدجاج، حطيت فيها الدجاج هكذايا، شوفوا رحاه بالخف، فقط ما ديرولوش vitesse قاوي، يعني ابداو ترحوه غير بالعقل، لانه غير ترحوه غير تبداو ترحوه يترحى لكم facilement. شوفوا النتيجة اللي مدهالي ما شاء الله البنات، يعني par rapport للسعر ديالو 590 يخدم لكم شحال من خدمة. كي تكسبيه كي شغل كسبتي blender، كي شغل كسبتي رحيوه، mixeur، يخدم شحال من خدمة. ولا هنا زدت سييت الحميصه، يعني قلت نسيي لكم غير الحاجة اليابسة اللي تبان فيها نتيجة. شوفوا لي، وكاين ماركات بزاف من هاد الروبو البنات، ماشي غير هاد الماركة. انايا ما رانيش مسؤولة على les marques الاخرين، راني مسؤولة غير على هاد la marque بوستون، يعني جربتها وعطات لي نتيجة ما شاء الله. لانه جربت تاني ماركة واحدة اخرى كنت حندير عليها publicité ما عجبتنيش، عاود حبست. شوفوا لي هذاك العصير ما شاء الله، يعني كيما نقولوا العين تشرب قبل الفم، جاء بزاف بنين صافي ما فيهش كامل اتخش. ودوكا نوري لكم كيفاش يديمونطا باش تنيتوايوه facilement، تنحيلو هذاك السيدي اللي يجي من تحتا، كي تبداو ديفيسيوه يتنحاو هذوك المواس تنيتوايوهم. عندهم هاد ال support شغل جلده يشد لكم الطاس باش ما يبوجيش، وهذا الطاس ديالو الكبير يديمونطا كيما يديمونطا الصغير، هكذا ما راحش يتعبكم في ال nettoyage ديالو. تلقاوه عند صفحة تاع سليم électroménager، نحط لكم ارقام الهاتف اللي حبت تكموندي، عنده la livraison 58 ولاية البنات. روبو ما شاء الله، على بالكم كي نهضر لكم انا على حاجة كونوا مطمنين، الصدق والمصداقيه، وما فيه شهادة ضمان 12 شهر. ودوكا جيت نبارطاجي معاكم واحد الدولمه تاع السردين يا البنات من يدين ماما. واش نقول لكم، عبالكم روعه روعه روعه، غير تبعوا الوصفة وجربوها. كيما شتو نقات السردين نحات له العظم ديالو كامل والراس، وحكمت لهنا في مهرز دارت زوج قرونه تاع الحار، هذاك الحار الرقيق هذاك الاحمر، يعني vrai حار راهو وقتو دوكاتيك. شريتو انا من ال marché، واش نقول لكم حار سم، دقتهم هكذايا bien، وحكمت حوالي واحد 6 سنينات توم كبار سكرفجتهم قبل باش كي دقهم يعني يولوا رغيده، ما تقعدش كامل تبان هذيك التوم، باش الدرسه ديالها تجيها بنينه. هاوليك السردين هذاك بعد ما نقاتو، وهنا كانت دقت الحار والتوم. حكمت مقلة وجدتها de côté، السردين هذاك دارت نص فيه هذيك الدرسه والنص الاخر دارتها في المقله. من بعد حبيباتي شلت هذاك المهرز بشوية ما، وهنا زوج حبات طوماطيش كانت سكرفجتهم في رقيق، زادت ضافتهم لهذيك المقله، دارت شوية تاع العكري حوالي زوج مغارف هكذاك تاع الزيت، وزادت دارت شوية تاع العكري في هذاك السردين، شوية فلفل الكحل وشوية فلفل الكحل في la sauce، يعني دوك واش دير في la sauce دير في السردين. زادت ضافت شوية تاع الزنجبيل وشوية تاع الكمون في la sauce وفي السردين تاني. زادت شوية هنايا تاع راس الحانوت، ومن بعد تيك شعلت لها على نار قليله خلاتها تتقلى، زادت الملح وهذاك السردين زاد ضافت له شوية تاع الزيت ودارت الزعتره كيما راكم تشوفوا، دارت الزعتره في la sauce وفي السردين، وزاد دارت كمية من المعدنوس في la sauce وفي السردين، شوية طوماطيش تاع الباطا، وخلات هذيك la sauce تتقلى على نار قليله كيما راكم تشوفوا. في الاخر دارت لها شوية نعناع يابس مرحي وشوية نعناع frais، دارت في السردين وفي la sauce، خلات هذيك la sauce ديالها طيب، وحكمت هذاك السردين راهي تعجن فيه هكذا، اللي تلقى حبه مازالها شاده روحها كي شغل تعبزها بيديها. من بعد حبيباتي دارت له مغرفه تاع فرينه، مغرفه تكون كبيرة ولا زوج مغارف يعني حسب الكمية تاع السردين ديالكم. انا هنايا كان عندي كيلو ورطل تاع سردين هذاك الصغيور الرقيق. من بعد حبيباتي كيما شفتوا مرقت هذيك la sauce وبدات تحكم هذاك السردين وديرو عجيجات هكذايا des boules هكايا صغيورين، حطتهم de côté كيما راكو تشوفوا. وكي ديروا له هذيك المغرفه تاع الزيت كي تكونوا تشكلوا فيه ما راحش يعذبكم. بعد ما طابت هذيك la sauce شوفوا لي كيفاش جات هذيك la sauce، نحت لها هذيك الباقه العطريه، زادت دارت الرند. البنات ما صورتوش parce que ماما تجري كي نكون نصور، هي تجري وانا نجري تفوتني، تقولي انا ما نعرفش ندير بالعقل، تنسى بلي راني نصور. حطت هذوك les boules كامل رفدو هكذايا الغليه parce que شتي ما فيهش الروح السردين بالخف يطيب، وطفات عليهم. وشوفوا لي هذيك الدولمه يا ودي، كي نقول لكم واحد الدولمه شحال بنينه. انا درت كليتها خطره في دارنا هاد المرة، قلت لها هذه لازم يسموك ديريها ونصورها لصحاباتي باش يسيوها parce que بنينه بنينه بزاف. شهيتكم في الجنة يا البنات. كي يجي هذاك السردين الصغيور هذاك اشروا منه وديروه دولمه كيما تاع الزهرة، ودعوا لها بالخير ودعوا لها بالصحة، وربي يطول في عمرها ان شاء الله يا ربي العزيز ويخليها لينا. ودوكا حبيباتي نهربكم شوية من الكوزينة ومن الشغل، وديتكم معايا ل centre commercial الواحه، نشوفوا les prix وين راهم يدوروا، بما انه سمعت قالوا بلي نقصوا الماعن في les prix ماشي كيما كانوا. finalement صح يا البنات، الا حبيتوا تبروفيتيو من هاد la saison، لانه راهو كاين نقص في اسعار تاع الاواني، surtout les services تاع كافي هادوك اللي كانوا يديروا 1,950,000 دوك تلقاو 450 500 وتلقاوهم شابين ما شاء الله. شوفوا لي الواحه هذا centre commercial فيه 4 ولا 5 étages، يبيعوا البلاستيك، كاين supérette لتحت تبيع كل خير، وكاين rangée تاع الماعن. شوفوا الماعن اشكال وانواع، يعني par rapport les prix تاع الحاميز راهم ناقصين شوية عليهم. انا حنا هنا في الحاميز شوية الغلا، عندهم هاد les plantes هادوما غير 10,000 و même طيحوا فيهم شابين ما شاء الله. انا شريت يعني واحد la plante بزاف شابه، دوكي نبارطاجي معكم مشترياتي في الفيديو القادم ان شاء الله، نوري لكم واش خطفت هكذايا عفايس، يعني لقيت باللي السومه تاعهم مناسبة اني نخطفهم. عبالكم باللي رمضان وجاي على الابواب، اللي عندها مناسبات تخطف هاد المرة قبل ما يعاودوا يرجعوا يطلعوا les prix. قلت لكم الواحه كبير كبير وعريض، فيه الملابس تاع النساء، تاع الدراري صغار، تاع les bébés، تاع الرجال، فيه تانيك البلاستيك. هنا يعجبني طوال série، عندهم large choix، عندهم من 30,000 حتى ل40,000، انتي وش حبيتي، ال qualité اللي حبيتيها واشكال وانواع. هنايا rangée تاع البلاستيك، انا كانت خاصتني سله تاع الحوايج، قعدت هكذايا نحوس على سليله، finalement لقيتهم ناقصين شوية على تاع الحاميز. قلت لكم كاين des prix ناقصين علينا حنايا، و même يديروا des promotions، انا نتبعهم في التيك توك، غير نلقاهم داروا promotion نروح نجري نبروفيتي، parce que خطره على خطره يديروا des promotions surtout في الحوايج تاع دراري. كون درت لكم جولة فيه complet هاد ال centre commercial مع الاول وشكرته لكم، عجبني. même انسان زعما كيما انا كي كنت enceinte ما نقدرش ندور بزاف، كنت نروح ليه نلقى كلش فيه، يعني كل حاجة تحوسي عليها. عليها تلقايها. وقهوة الشرقي découvrit ها غير هنا وهنا، finalement ما شاء الله بلاصة يعني تقدري تروحي تشري منها، parce que علاش فيها بزاف les magasins، ماشي واحد ماشي زوج ماشي خمسة، يعني بزاف. هادو ما طناجر صورتهم وحبيت ناخذ رايكم فيهم لانهم بزاف عجبوني، حبيت نشريهم هكذايا لرمضان. قولوا لي est-ce que ما يتقشروش عفوا، ال qualité ديالهم مليحة هكذا، انا نفيدكم وانتوما تفيدوني. هنايا راني درت لكم جولة خفيفة في service à café، ما درتش بزاف parce que عندهم الغاشي ما تقدريش تصوري، نخاف هكذا نحكم الناس. وهنا طلعت لل rangée تاع الحوايج، كنت حابة نشري survêt اللوجين واسراء، تلقاو يعني ما شاء الله و qualité ديالهم الله يبارك. شتو كيما Printemps كيف كيف عندهم qualité تاع الحوايج ما شاء الله، soit les survêts soit les pyjamas، même قلت لكم تلقاوهم مرة على مرة دايرين ال solde. انا خطفت وحده من ال solde اللوجين بنتي اسراء، ما لقيتش قدها، دوك تلقاوها ال rose ام يبيعوا فيها 180 هديه، الاخرانية شريتها لها دير بها sport. وهنا راهم دايرين تاني des promotions في les robes غير ب 150 الف les pyjamas. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم، سيت نحي لكم هكا على ضيقه الخاطر. في الفيديو القادم راني رايحة ن partager معاكم مشترياتي مع الاسعار. ما تنساوش ت partager و هذا الفيديو. في امان الله.